المقادير: كوبين دقيق، ملعقتين صغيرة بيكنج باودر، ملعقتين صغيرة قرفة، 3 أكواب جزر مبشور، 4 حبات بيض، ملعقة صغيرة فانيليا، 3/4 كوب سكر، نصف كوب جوز مفروم، نصف كوب زيت نباتي، نصف كوب حليب قليل الدسم. الطريقة: في وعاء نضيف البيض مع الفانيليا والسكر ونخلطهم. نضيف الزيت النباتي ويخلط، ثم الحليب ويخلط، ثم نضيف القرفة والطحين على 3 مراحل ويخلط بين كل مرحلة ومرحلة. نضيف البيكنج باودر ويخلط، ثم نضيف الجوز والجزر ويخلط جيداً. نرش القالب بالزيت ونسكب فيه الخليط وندخله الفرن على درجة حرارة متوسطة لمدة 45 دقيقة، ويقدم وبالهناء والعافية.